مرحبا بكم، تنسونا بالاشتراك والإعجاب والتعليق وتفعيل الجرس كي يصلكم منا كل جديد. أصدقاء الروح الفنية ومتبعيها، السلام عليكم. كتشوفوا معايا اليوم غادي نبدا واحد الفكرة، خصوصا حنا في أواخر السنة. الله ينهيها بكل همومها، والله يجدد علينا السنة بكل مسراتها وأفراحها والشفاء العاجل لكل العالم. غادي نحاولوا نجدوا الفكرة اللي عندي هنايا، بحال على بوشيت ولا تدير هدية أبسط ما يكون تفرح بها الإنسان اللي عزيز عليك. كتلقاو أنه كاينين دي بوشيت رخاصين وساهلين وسامبل ويوني في الأسواق، وكاينين اللي كيكونوا بلي زاكسسوار واللي تيكونوا منبتين، ولا اللي كيكون فيهم دي موتيف تيكونوا غاليين شي شويش. فحنايا غنمشيو لابسط ما يمكن، غناخذوا غير العادي اللي متواجد في السوق، او اللي عندك في البيت اصلا قديم، او اللي هو قديم وبغيتي تجددو وتفنن فيه. كتشوفوا قدامنا اننا ممكن نلعبوا على اي موتيفات. انا هنايا عندي كاع لي باجاج اللي ممكن نلعب بهم في لي موتيف، الاشياء اللي كتدار كولاج. كاينين نجوم، كاينين ستراس، كاينين كما تراون داك الجليتر اللي هو يا داك الدردار المنبت. كاينين النجوم، كاين اشياء كثيره كتلقاهم في الاسواق ديال الديكورات. كاين كتب اللي غادي ممكن كيكون فيها الرشايم غتستعنوا بها حتى هي، كما غنلعبوا في واحد البوشيط ديال البورطابل، غنلعبها غير بالديسان. وكاين اي وسيله، حتى هنايا انا غنبين لكم بانها راه كاينه ديك النقاشه ديال الحنه اللي كدير بحال دي بوشيت. فدعمونا بالبارطاج، دعمونا بالتشجيع. راه المحتويات في اليوتيوب العربي طايحه بزاف، كنتمناو نكونوا غاديين في الطريق اللي كيفتخر به المجتمع، ولنتوكل على الله.
4 موديلات وخذوا الفكره، وممكن تجدوها لوليداتكم. ممكن اذا ما قدرتيش انت ديرها، هديلو الفيديو، بارطاجي الفيديو اللي عنده هذا الروح ديال الابداع والتجديد والتغيير. فوليداتكم بناتكم اي حد عنده هذه الحركه، خصوصا حنا مع هذا الكونفينمون راحنا ما كنتحركوش بزاف، فانسان يبدع قدر الامكان. احنا كنحاول نخلي القناه متغيره وغير ممله، وتكون شويه عمليه وشويه توعويه. نقول لكم شجعونا، بارطاجيو، هذا مفيد، وان شاء الله دائما في الافاده.